بتجتهد، بتشتغل لحتى تعيل والدتها. وين صرتي يا نوال؟ بنت كثير easy going. كفوا الحديث إذا بدكم، وأنا بعدين ببقى باكل على رواق. حاملة مسؤولية عائلة يعني. بدي هي اللي تخدمني، ولو بدي لبن العصفور بدها تنزل لي اياه على الطاولة. اترك علينا مع محمد قيس. مش ضروري تجاوب، هي بس بتحط الأكل وبتفل. روحي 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 please please ليكي please. يوميا خلال شهر رمضان الكريم 7 المساء على ال MTV.